ابو غويزي هذاك يسولف سالفة ابو غويزي من دخلت دوره مال القراعين. ها مال القران، دوره مال هاي تجويد. اي مالت نسوان. خويا كلت قلبي، قالت اقول لك هاي نجاراتك اللي يمشن وهاي ما اريد خويا. بطلت التدخين. قالت ودي اروح اتعلم. هسه انا اي النسوان هاي كلها قامت تعرف انا عاد اقرا لي ايه. حكي. قلت عم روحي هسه اروح انا ايش اريد مني؟ تتعلم فريضة. اي قامت يومية تروح. ذاك اليوم ايش قالت لي المعلمة؟ اي قالت ام الاسلامية هي هاي اللي تعطيهن دروس بالقران. ايه. قالت ان كل وحده تجيب لها وياها قران على مود كل احنا نقرا سوا، كل ما تقرا بقران. اي فتح عن الصحيفة ويطلع سوا. اي. ام غويزه اخذت قران. هنا اخوي المعلمة شافتها قامت تضحك، عمي تعال شنو هذا مو قران؟ قالت شنو؟ قالت عمي هذا كتاب مال الف ليلة وليلة. انا اخوك. قالت لها يابا شلون الف ليلة؟ انا كل ما اريد احلف ابو غويزي يجيبه يحلف فيه. لا ياك لا يا ابو غويزي، معقول ابو غويزي؟ يا بروح عشان نشون.